الله، السلام عليكم. كي دايرين؟ اموركم مزيان؟ اليوم غادي نقدم لكم البريوات باللحم نتاع الدجاج واللحم. ها هو، خديت اللحم نتاع الدجاج واللحم نتاع البقري، ها هما بحال هكا. هذا نتاع الدجاج، هذا اللحم نتاع البقري. خديت غير الهبره، ها هي صافي. طحنت معاها واحد البصله، القزبر، الثومه، العطريه، يعني سكينجبير، البزار، التحميره، الخرقوم بلدي والملحه والثومه والقزبر، صافي. ودرت معاهم واحد نص كاس تاع الماء وخليتهم كيطيبوا حتى تشحروا. ها نتوما شفتوا وكح عليهم الماء، صافي. خديت عاوتاني بطاطا مسلوقة، درتها مربعات، ها هي مربعات. غادي نديرها مع هنايا، نخلطها مع هاد الحشوه هكا، صافي. غادي نخلطها بحال هكا، نغيرو شوية. خديت نص كيلو د الورقة، بغيتو الحجم الكبير ولا الحجم الصغير. ها هي، ها دابا الحشوه بالطول هكا. ها هي قطعتها، ها هي قطعتها في الوسط الورقة. هانتوما غادي يجيونا مثلثات كبار. غادي ناخذ شوية من الحشوه، ندير شوية د المايونيز، ناخذ شوية د المايونيز هكا. غادي ندير هاد المايونيز هو اللي صاوبته معكم في القناة، رجعوا للقناة وشوفوا فاش صاوبته. غادي ندير واحد المعلقة كبيرة نتاع هاد الخليط بحال هكا هكا هكا. صافي، نشدو بحال هكا الورقة هكا، ندير بحال هكا هكا، ندير كما هكا، ندير كما هكا، صافي. نخشي هذه هنايا، نقدر نقطعها هكا، نحيدو هادوك، صافي. ونخشيها هنايا بحال هكا. الا مبغاتش تشد لكم غادي ديروا شوية يديكم في الماء، صافي، وتلصقوها هنايا، صافي. وهذا هو الشكل النهائي. غادي نديرهم في الفران، غادي ندهنهم هنا بالزيت مخلطه مع التحميره، الزيت مخلطه مع التحميره، ندهنها. ها هي الزيت، درت معاها واحد المعلقة نتاع التحميره، وكنشد الشيته وغادي ندهن بها هنايا، ندهن هنايا البريوه، ونديرها في الفران طيب، وغادي نوريكم الشكل النهائي. ها نتوما معايا. ها هما دابا، ها حنا ساليناهم. غادي ناخذ هاد الزيت اللي قلت لكم درت معلقه تاع التحميره والزيت، صافي. وغادي نبدا ندهنهم بحال هكا، صافي، وندخلهم للفران. وغادي نوريكم الشكل النهائي. كل واحد يدير القياس، بغيتو تكبروهم بغيتو تصغروهم، انا درتهم شوية كبار، ما فيا ما نبقى نلعب فيهم، صافي. وندخلهم للفران وغادي نوريكم الشكل النهائي. ها هو دابا الشكل النهائي نتاع البريوات ديالنا بالبطاطا والحمات. جربوهم ان شاء الله ما تندموش عليهم. يلا خرجتهم من الفران وبصحتكم وراحتكم، احسن من القليان وصحي. ما تنساوش ابوني. مع السلامة.